شو هاد؟ عادي هيك؟ كيف بدنا نطلع؟ كيف بدنا نطلع؟ واحد وقح مسكر علينا، كيف بدنا نطلع؟ والله الناس ما بتستحي، جد ما بستحي. بركي بتمر من هون ولا؟ شو تمر من هون يا زلمة؟ مسكر علينا، مسكر الشارع كله، شو مفكر لحاله هاد؟ ناس وين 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 ناس صاحب السيارة؟ زبالة يا وين؟ زلمة، ناس زبالة. خليه بس يجي لا امسح بكرامته الارض. يا زلمة بدي اخليه عمره ما يعيدها، اربي لك اياه، اقول لك جيب نفس العزال. خليه يتربى. بدي ابعت له اياه. جيب جيب يا زلمة. بدي اجلخ له الجناح كامل. كيف هيك يا زلمة؟ طب انا يعني بدي اطلع انا هيك وقتي يعني؟ والله ناس ما بتستحي يا زلمة. لا يا زلمة عادي، ما بتعرفش الناس عندها ظروف، عندها إشي. شو الناس تعرف شو عندها ظروف يا زلمة؟ ناس ما بتستحي. زلمة شو ما بتستحي يا زلمة؟ بتحب حدا يقعد يحكي عنك ما بتستحي؟ بتعرف واحد محترم بيعمل هيك عملة بيجيب سكة؟ هو اللي صف هون محترم. شو هو؟ كيف محترم يا زلمة؟ هذا واحد محترم؟ تعليش صوتك هذا بيستحيش على دمه، زبالة هذا. يا زلمة تسبش علي، شو زبالة؟ شو سبش؟ تشبرش علي انت، صار هلا بطلت مستعجل، بدنا نطلع يا زلمة. واحد بدنا نطلع يا زلمة، فيش عندنا إشي يا زلمة، خلص. شو تسبش علي انت؟ تشبرش علي، بجيب لي صاحب السيارة. تمدش ايدك على السيارة يا زلمة، سيارة العالم هاي. يا زلمة جيب لي صاحب السيارة. تمدش ايدك على السيارة يا زلمة. شو تمد ايدك على السيارة كمان؟ صاحب السيارة؟ أنا صاحب السيارة. لا بس شو احكي لك؟ ما انت زلمة محترم، طلع شو انا عارف محترم، بس ما هو عشان خفنا يخالفوك ف ما انت صافف هون بتتخالف، ممكن واحد يجي يجرح لك اياها، حرام. عرفت؟ اسمع، السيارة جديدة خليها، هو حاب يضل، يمكن حاب تضل خليها. اسمع، انا عشان بدك تصف محلنا، احنا طالعين، خفنا تكون مستعجل. بدك تصف؟